بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. عباد الله، يتقلب الناس في دنياهم بين أيام الفرح والسرور وأيام الشدة والبلاء، فتمر بهم أيام وشهور وربما أعوام ينعمون فيها بطيب العيش ورغد النعم المتوافرة، ثم تعصف بهم أوقات عجاف يتجرعون فيها الغصص ويكتوون بنار البعد والإرمان. وهذه هي سنة الله تعالى في تحول الأحوال وتبدل الأزمان، طبعت على قدر وأنت تريدها صفا من الأقدار والأقدار. ومع ذلك فلا يزال المؤمن بخير ما تعلق قلبه بربه مولاه. وهناك عبادة عظيمة هي من أوثق وسائل التعلق بالله، ومع ذلك يغفل عنها كثير من الناس بالرغم من شدة حاجتهم لها، ألا وهي عبادة الدعاء. قال تعالى: وإذا سألك عبادي فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وعن النعمان بن بشير رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: الدعاء هو العبادة. رواه أبو داود والترمذي وابن ماجه وصححه الألباني. وإذا اقترن بالدعاء شيء من التذلل والافتقار والاضطرار إلى الله والاستكانة له والحاجة إلى عون كان ذلك أحرى بالقبول، كما قال تعالى: أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. والدعاء يا عباد الله غنيمة باردة لا تكلفك أكثر من لسان ناطق وقلب حاضر صادق. ويدل على فضل الدعاء ما رواه أبو سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من مسلم يدعو بدعوة ليس فيها إثم ولا قطيعة رحم إلا أعطاه الله بها إحدى ثلاث: إما أن تعجل له دعوته، وإما أن يدخرها له في الآخرة، وإما أن يصرف عنه من السوء مثلها. قالوا: إذا نكثر؟ قال: الله أكبر. رواه الترمذي وحسنه الألباني. عباد الله، وللدعاء مواطن إجابة ينبغي على المسلم أن يتحراها، ومنها الأيام الفاضلة كيوم عرفة ويوم الجمعة وأيام رمضان، ومنها أوقات المباركة كآخر ساعة من يوم الجمعة وبين الأذان والإقامة وعند إقامة الصلاة وعند نزول الغيث وعند إفطار الصائم وفي السفر وعند السجود. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فأكثر الدعاء. أخرجه مسلم. وعنه رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث دعوات مستجابات لا شك فيهن: دعوة المظلوم ودعوة المسافر ودعوة الوالد على ولده. رواه أبو داود والترمذي وحسنه. قال مجاهد رحمه الله: إن الصلاة جعلت في خير الساعات فعليكم بالدعاء خلف الصلوات. عباد الله، وللدعاء آداب يحسن بالمسلم أن يتحلى بها عند دعائه ربه، ومنها استفتاح الدعاء بالثناء على الله تعالى بما هو أهله، ثم الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، واستقبال القبلة حال الدعاء قدر الإمكان مع خفض الصوت واختيار جوامع الكلم من الدعاء دون تكلف في الفاظه،
فإن حال الداعي ينبغي أن يكون حال متضرع مضطر لا متكلف، وأن يجتهد ويلح في دعائه، وأن يحسن الظن بربه في أنه سيجيب دعاءه. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة، واعلموا أن الله لا يستجيب دعاء من قلب غافل لاهٍ. رواه الترمذي وصححه. اللهم ارزقنا قلوبا خاشعة وألسنة ذاكرة داعية، ووفقنا للأعمال الصالحة بمنك وفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، أيها المؤمنون، فاتقوا الله تعالى وأطيعوه، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. عباد الله، إن من المهم أن نعلم أن هناك أمور تمنع استجابة الدعاء. أولها أكل الحرام وشربه ولبسه، كما ورد في الصحيح حينما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم الرجل يطيل السفر أثعث أغبر يمد يديه إلى السماء: يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام، فأنى يستجاب لذلك. وثاني موارد الدعاء الاستعجال وترك الدعاء. فعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يستجاب لاحدكم ما لم يعجل، فيقول: قد دعوت فلم يستجب لي. رواه البخاري ومسلم. وثالث الموانع ترك الامر بالمعروف والنهي عن المنكر، كما في حديث حذيفه بن اليمان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: والذي نفسي بيده لتأكلن بالمعروف ولتنهون عن المنكر، أو ليوشكن الله أن يبعث عليكم عقابا منه ثم تدعونه فلا يستجاب لكم. وخامس موانع الدعاء بإثم أو قطيعة رحم، فإن الله أمر بصلة الرحم لا بقطعها. اللهم ارزقنا حسن التوكل عليك وصدق اللجوء إليك والانطراح بين يديك، إنك ولي ذلك والقادر عليه. عباد الله، إن الله تعالى قد أمرنا بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى فيه بملائكته المسبحة بحمده، وثلث بعباده المؤمنين فقال سبحانه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وزوجاته المطهرين أمهات المؤمنين، وارض اللهم عن الصحابة أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وارض عنا معهم بمنك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموحدين واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم وفق إمامنا وولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين بتأييدك، ووفقه وولي عهده بهداك، واجعل عملهما في رضاك، وارزقهم البطانة الصالحة الناصحة التي تدلهم على الحق وتعينهم عليه يا أكرم الأكرمين. اللهم اجز عنا آباءنا وأمهاتنا عنا خير الجزاء، وارحمهم كما ربونا صغارا يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام، ومن شر هذه الجائحة، ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نعمتك وجميع سخطك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.